البنات ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم الطريقة ديال هذا الضريس، هذا ضريس المربعات. كما كتشوفوا معايا كيجي غزال وكيجي مع الخدمة ديال الرانده ديال المربعات الصغار، راه كيجي معاه حيت هنايا خدمنا مربع صغير الوسط. كما كتشوفوا معايا البنات كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بسم الله على بركة الله. هنايا عندي الحريم مبروم مع 3 شهرات. غادي نجي هنايا غادي نضرب في الثوب. غادي نعاود عاوتاني نضرب في الثوب. غادي نضرب غرزه اخرى في الثوب، الغرزه الثالثة في الثوب. غادي نعاود نرجع لهذا المكان هذا اللي عندي هنايا. غادي نلوي على ليبره 1 2 3. غادي نلوي على ليبره 3 ديال المرات باش نخدم الطريصه ديال الواحد. نعاود نضرب ثاني في الثوب، نلوي على ليبره 3 ديال المرات. غادي نطلع مع الطريصه ديالي. هنايا غنخدم الدريس ديال 3. بالنسبة للدريس ديال 3 الا بغيتوه راه انا حاطه فيديو عليه في القناة. هنايا غنخدم الدريسه ديال 3 من هنايا وغادي نرجع معاكم. شفتوا البنات هنايا راه خدمت الطريصه ديال 3 كما كتشوفوا معايا. كنتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم. هنا راه كنخدم معكم غير بشوية بشوية باش تفهموني يا البنات علاش كنهضر، واي حاجة قلتها تشوفوها بعينيكم. يعني انا راه ما كنقطع لا فيديو لا والو، راه كما كنصوروا كما كنحطوا لكم البنات. كنتمنى تستافدوا معايا والله البنات. هنا كنضرب في الثوب، كنعاود ثاني نضرب في الثوب، غرزه اخرى في الثوب، كنضرب ثاني غرزه الثالثة في الثوب. كنعاود نخدم الدريسه ديال 3 بحال هادي البنات، كنعاود نخدمها هنا. ما بين هاد الدريسه والدريسه كنخليوها غرزه الوسط باش كنعاودو نشدوه فيها. كما قلت لكم البنات الا بغيتو تشوفوا الدرس ديال 3 راه كاين في القناة عندي. بالنسبة للمبتدئات اللي ما عمرهم ما خدموا الدرس، راه كاين الدرس ديال 3 عندي في القناة الطريقة ديالو. وضروري يا البنات كما كنقول لكم البنات في الدرس ضروري تلويو على ليبره 3 ديال المرات. يعني انا كنلوي عليها 3 ديال المرات باش الدريسه ديالي كتبقى واقفة وما كتكاش. شفتوا البنات، وكتجي قاصحة وواقفه شاده في راسها. السر ديالها هو هذيك 3 ديال اللويات اللي كنلويو على ليبره. صافي البنات هنايا من بعد ما خدمت الدريسه ديالي ديال 2، هنا ما كنجيو الراس كنوصلوا الراس، كنطلعوا معاه كنوصلوا الراس ديال الدريسه ديالي. كنعاودوا نضربوا غرزه في هذه البلاصة اللي خلينا نضربوا فيها غرزه. كنعاودوا نمشيو الراس ديال الدريسه الاخر كنشدو فيه، كنخدمو هنايا 3 ديال الغرزات في هذا الخويط هذا. ثلاثة ديال الغرزات في هذا الخيط هذا باش كيتبتوا لينا هاد الغرزات هادو. غادي نشدوهم باش يتبتوا لينا هاد الغرزات هادو، غادي نشدوهم بغرزه هنايا. غادي نعاود نضرب هنايا. باش كيثبتوا ليا الغرزات ديالي وما كيبقاوش يعني يلعبوا في الخويط، وكيجيوني ساهلين في الخدمة. غادي نضرب هنايا في هاد الخويط اللي عندي الاخر، وغادي نرجع في هاد ثلاثة الغرزات اللي عندي هنايا. غادي نعمر هاد ثلاثة الغرزات، جوج، ثلاثة. غادي نرجع فيهم مرة اخرى، غادي نرجع فيهم ثلاثة ديال المرات البنات باش نصوبوا المربع ديالنا. غادي نعاود نضرب ثاني في الخويط اللي عندي هنايا. غادي نرجع في هاد ثلاثة الغرزات مرة اخرى. نرجع مرة اخرى ثاني. هنايا كنصاوبو باش يتكون لينا هاد المربع، ها كنخدمو هاد الغرزات باش يتكون لينا هذاك المربع. غادي نعاودو ثاني نرجعو في هاد الغرزات هادو. هنايا عندي واحد، جوج، ثلاثة. هنايا ثلاثة ديال الطلعات اللي طلعت في هاد الغرزات هادو، طلعت فيهم ثلاثة ديال الطلعات كما كتشوفوا معايا البنات. هنايا طلعت فيهم واحد، جوج، ثلاثة. هنايا عندي ثلاثة ديال الطلعات اللي طلعت في هاد المربع هذا بحال هاد الشكل هذا، هو يصوبتو هنايا. غادي نعاود نضرب في هاد الغرزه هادي اللي عندي هنايا، غادي نعاود نضرب في الغرزه الثانية اللي عندي هنا، الغرزه الثالثة. نعاود نهبط مع الدريسه ديالي ديال الثلاثة اللي خدمت الاولى. غادي نضرب غرزه في الثوب. غادي نجي هنايا غادي نحسب واحد، جوج. هنايا في الثانية غادي ندخل الابره باش ندير قوس. هذا القوس هو اللي غادي نحبكو عليه، القوس هذا هو اللي غادي نحبكو عليه. كنتمنى البنات يكون الشرح ديالي واضح، كنحاول نشرح لكم غير بشوية بشوية باش تفهموا عليا. غادي نضرب غرزه اخرى هنايا حداها، شفتوا البنات؟ هنايا درت قوس، درت غرزه، درت غرزه اخرى حداها. غادي نجي الراس ديال المربع، غادي ندير قوس. شفتوا البنات؟ هنايا درت قوس، هنايا ضربت في الراس تاع المربع. غادي نعاود نجي هنايا الاخر ديال المربع، غادي نشد فيه، نضرب في هاد الغرزه اللي عندي هنايا. غنعاود نضرب ثاني في الراس ديال الدريسه اللي عندي هنايا. غادي ندير غرزه هنايا كما هاد الجهة، كما هاد الجهة غادي ندير غرزه. غادي نعاود نضرب في الاخر ديال الدريسه ديالي، في الاخر البنات هنايا باش ندير نكون واحد القوس. غادي نجي هنايا غادي ندخل الخيط ديالي وغادي نعاود نحبك، يعني من هنايا غنبدا نحبك في هذا القوس الاول اللي عندي هنايا، غادي نحبكو. غادي نحبك هذا القوس الاولاني، نحاولوا نعمروه مزيان باش كيجينا واقف. نتوما عارفين البنات الحبيك، بالنسبة للحبيك راه كيكون الحرير هنايا دائري، وكندخلوا الابره ديالنا من الوسط، يعني مش ما كنصوبوش غرزه، كنحبكوها البنات هنايا. من بعد ما حبكت هاد الخويط الاول اللي عندي هنايا، غادي نضرب في هاد الغرزه اللي درت في الاول، غادي نضرب فيها، ندير فيها غرزه باش نثبت فيها هاد القوس الاولاني. هنايا غنعاود نحبك القوس الثاني، نعاود نحبك القوس الثاني، غادي نعمرو مزيان حتى هوايا. من بعد ما حبكت القوس ديالي الاخر الثاني، غادي نعاود نحبك هاد الجهة هذه، غادي ندير فيها حبكة وحده في القوس الاخر كما كتشوفوا معايا البنات. في هاد القوس هذا، هاد القوس الاخر اللي حداه هنايا، غندير حبكة وحده هنايا. غادي نجي هنايا الراس هنايا اللي عندي، هاد هاد الغريزة اللي تكونات عندي هنايا، كتكون عندنا هنايا واحد الغرزه. من بعد ما كنحبكو هنايا، نحكو حبكة، كتكون عندي هنايا واحد الغريزة البنات، كندخل فيها ليبره وكنلوي على ليبره 1 2 3، كنلوي عليها الحرير 3 ديال المرات باش كندير الدريسه ديال واحد، باش كنديرو هاد السنينه هادي اللي عندي هنايا، باش كنصاوبو هاد السنينه هادي. غادي نديرو الدريسه ديال واحد هنايا. كنتمنى البنات يكون الشرح ديالي واضح. انا درت السنينه ديال واحد، غادي نعاود نحبك هاد القوس اللي بقى ليا هنايا، غادي نعمرو. غادي نشد في هاد الغرزه عندي هنايا، الغرزه اللي درت في الاول غادي نعاود نخدم فيها باش كنثبتو القوس ديالنا. كنضربو غرزه هنايا باش كنثبتو القوس ديالنا. غادي نعاود نحبك هاد القوس الاخراني اللي عندي هنايا، غادي نحبكو. صافي البنات، هنايا من بعد ما حبكت كما كتشوفوا معايا، كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح البنات. تبارك الله هاد الدريس هذا كيجي غزال ويجي مع الخدمة ديال المربعات الصغار البنات، كيجي معاهم هاد الدريس هذا ما شاء الله. انا راه خدمته مع راندا ديال الشميشه وجا غزال، جا غزال البنات، وجا معاه شو تبارك الله كيجي زوين وساهل البنات، راه ما صعيبش، غير حاولوا تركزوا. هني راه شرحت لكم بالتفاصيل. كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح وتكونوا فهمتوا عليا البنات، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ولا عجبكم المحتوى، ما تنساوش ديروا لي متابعه وديروا لي لايك وشي تعليق زوين بحالكم، وشكرا بزاف.